السلام عليكم. Alors هاد les moteurs mécaniques simples بداو ينقرضوا، اللي فيهم pompe d'injection simple هكذايا ميكانيك. اليوم جات l'occasion تاع ال calage تاع هاد ال pompe d'injection تاع Renault. Alors حبيت نوري لكم le principe تاع ال calage تاع ال pompe d'injection كيفاش، parce que كاين اللي من داك يعيط لي يحصل في ال calage وكي باش تفهموا في التليفون ما تقدرش. Alors اليوم راح نوريكم كيفاش تكاليو pompe d'injection. Bon، رانا نحكيو على ال calage تاع pompe d'injection سما بلا repère. ماناش نحكيو كي يكون عندك ال repère parce que ماني تكاليه. انا نحكيو كي ما يكون عندك حتى repère، سما كي تعرف ال principe تاع ال calage تولي تقدر تكالي n'importe quelle pompe d'injection، n'importe pompe d'injection، هاد ال système 6 cylindres ولا 8 سيلندر تاع اللور تولي تكاليها، principe واحد. Alors الاولى نروحو نديرو les soupapes تاع sixième piston، نديروهم en balancement. En balancement يعني نديرو frein de، ندورو sens تاع الموتور، نديرو frein d'échappement début d'admission. كي يبدا يطلع l'échappement يجي غير يجي يلحق السما يجي يهبط l'admission، هذيك هي en balancement. ما يولو كي الميزان، كان تدور هكذا يهبط هذا، تدور هكذا يهبط هذا. راه دور بنونه، دور كش ما تصور. تبعوا هادوما، هذا راه يطلع، دوك غير يلحق للفوق يديماري l'admission. دور l'échappement طالع، frein d'échappement قريب يلحق الفوق. او بدا يعطيك l'admission، c'est bon. دوكا هكذا راهم frein d'échappement début d'admission، راهم كي الميزان، c'est pour ça نقولو en balancement. دوكا كي درنا sixième en balancement، ال premier piston يكون fin compression، كمل la compression تاعو راح يدير l'explosion. وباش يدير l'explosion واش لازم؟ لازم الغازوال، لازم l'injection تاع ال gasoil. Alors دوك ال pompe d'injection لازم تكون راح تنجيكتي البيستون الاول. هذه هي. كاين اللي يروح يكالي ب la goutte، ينحي tuyau ويطلع la goutte. هي la goutte تقدر تعفسها لك parce que يقدر يكون فيه الريح داخل في ال circuit ولا يعفسها لك. انت تقدر عندك solution باش تكون كما نقولوا تشوف عندك حاجة شغل sûre على la goutte. تنحي هاد ال bouchon تاع ال 12 هدايا، 12 على يجي فيه l'avant، ال piston تاع ال pompe d'injection direct تشوفو من هنايا، سما au lieu اللي تبع la goutte تقدر تعفسها لك. عندك هناك البيستون تشوف فيه en direct، سما تشوفو direct وين راهو la position تاعو. واش دير؟ تدور ال pompe d'injection، وهنا c'est plus important تدورها كيما يدور sens تاع الموتور، تدورها كيما يدور sens تاع ال moteur. Voilà هذيك نيو تاع l'avant، ونديرو البيستون في النص، هذا هو البيستون اللي ينجيكتي. هاو طلع للنص، ها كي ندور دوكا يبدا يهبط. هو هيدا الا حبيتي ينوض لك exact في ال calage تاعو ديرها في النص وزيد له الشعرة برك، يطلع 1 مليمتر برك، و même ديرو في النص على كل حال وما تزيدلوش الشعرة هذيك ينوض، ومن بعد تريغلي l'avance retard تاعك. سما دوكا شغل درنا la pompe d'injection تنجيكتي في الوقت اللي لازم باش ينجيكتي فيه الموتور. هذه هي، هذا هو ال principe تاع calage pompe d'injection. كي تفهم ال principe هذايا تولي n'importe pompe d'injection تكاليها، ما تسحقش لازم ال repère ولا. دوكا درنا هادوك كيما حكينا ال sixième en balancement، ال premier piston يكون fin compression، سما راح يدير l'explosion خلاص وكمل la compression، او يسحق l'injection تاع l'injecteur باش يدير l'explosion automatiquement. الاول هو اللي لازم يكون حيا انجيكتي، نروحوا له البيستون تاعو نديروه في النص، سما خلاص هو بدا ينجيكتي في الغازوال. وبالعفسه هذه بربي ان شاء الله الضربة الاولى يقول لك راني عندك بال calage هذايا. اذا درت ال calage هذا وما ناضلكش غير شوف عفسه واحدة اخرى، impossible يكون ال calage. هذه هي، والسلام عليكم.